السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله، معكم أختكم رويدة في قناتكم قناة ورتل القرآن ترتيلا. نكمل معكم سلسلة تعلم التلاوة برواية ورش عن نافع من طريق الأزرق من سورة البقرة الوجه الخامس من آية 25 إلى آية 29 مع شرح الأحكام التجويدية وجميع أوجه وتحريرات ورش حرفا حرفا بالإتقان بعون الله وتوفيقه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبشري، الحروف كلها مرققة، انتبه لكسرة الراء وتم الكسر ورقق الراء لأنها مكسورة. انتقل من كسرة الراء إلى تجديد اللام في كلمة الذين، فنقول وبشر الذين، همزة الوصل تسقط في درج الكلام. لا أمطط الراء فلا أقول وبشري الذين، لا يوجد ياء، ولو وقفت عليها وبشر تكون الراء مرققة لأنها ساكنة وما قبلها مكسور. وبشر الذين، لو ابتدأت بالاسم الموصول أبتدأ بهمزة الوصل المفتوحة في الأسماء دائما. الذي، يا ساكنة ما قبلها مكسور فهو من الطبيعي حركتين. الذين آمنوا، حرف مد، ألف ساكنة ما قبلها مفتوح وقبله همز فهو بدل لورش ويمد بثلاثة أوجه 2 4 6 حركات. آمنوا، واو ساكنة ما قبلها مضموم فهو من الطبيعي حركتين. وعملوا انتبه أن لدي حرف مد لكن ما بعده الصاد المشددة في الكلمة الثانية، واتفقنا أن بداية الصاد تجديد. إذن التقى عندي ساكنين، الساكن الأول ما الطبيعي يحذف حرف المد فأنتقل من ضمة اللام إلى تجديد الصاد. وعملوا ألف صغيرة خنجرية ما قبلها مفتوح فهو من الطبيعي حركتين. الصالي، وتم كسرة اللام. الصالحات، أيضا لدينا ما الطبيعي آخر، نتم كسرة التاء. أن، أحقق الهمزة، أشد النون بغنة أكمل ما تكون. لهم، وتم ضمة الهاء. لدينا ميم ساكنة وبعدها حرف الجيم في كلمتين فالحكم إظهار شفوي لا يحتاج إلى غنة. جنات، نشد النون بغنة أكمل ما تكون، بعدها ألف صغيرة خنجرية فهو من الطبيعي حركتين. جنات تاء، تنوين بعده التاء في كلمتين فالحكم إخفاء مع غنة كاملة. تجري، وتم كسرة الراء بعدها يا ساكنة فالمد طبيعي حركتين. من تاء، وتم كسرة الميم. لدي نون ساكنة وبعدها التاء في كلمتين فالحكم إخفاء حقيقي مع غنة كاملة. من أصبر على الحاء، أعطيه الهمس والرخاوة. هل، هنا ألف ساكنة ما قبلها مفتوح فهو ما الطبيعي، لكن تلاقى بعده اللام القمرية الساكنة فأصل الكلمة الأنهار. وللإمام ورش هنا في الهمز حكم النقل فيقوم بحذف الهمزة ونقل حركتها للساكن الصحيح قبلها أي للام، فنعتد بالأصل عند التقاء الساكنين وهما حرف المد الألف واللام. إذن يحذف حرف المد بسبب التقاء الساكنين، همزة الوصل تسقط في درج الكلام فننتقل من فتحة الهاء إلى فتحة اللام العارضة. من تحتها الأنهار، لدينا نون ساكنة بعدها ها فالحكم إظهار حقيقي بدون غنة. الأنهار، نقف على الراء بالتفخيم لأنها ساكنة وما قبلها ساكن وما قبل الساكن مفتوح، ولو وصلنا أيضا لبقية الراء مفخمة لأنها مضمومة. وعند الوقف لدينا مد عارض للسكون 2 4 6 حركات. وننتبه لتحريرات العارض مع البدل أثناء التلاوة. كلما، نتم ضمة الكاف، لدينا ألف ساكنة ما قبلها مفتوح فهو من الطبيعي حركتين. روزي، وتم ضمة الراء مع التفخيم وتم كسرة الزاي مع الترقيق. رزقوا، واو ساكنة ما قبلها مضموم فهو من الطبيعي حركتين. منها، نتم كسرة الميم. لدينا نون ساكنة وبعدها الهاء في كلمة واحدة فالحكم إظهار حقيقي بدون غنة. منها، ألف ساكنة ما قبلها مفتوح فهو من الطبيعي حركتين. من ثاء، وتم كسرة الميم. لدينا نون ساكنة وبعدها الثاء في كلمتين فالحكم إخفاء حقيقي مع الغنة الكاملة. ثمرات،
انتبه من عدم الاختلاس بسبب تتالي الحركات. ثمر، ثمر مع تفخيم الراء. تنوين بعده الراء في كلمتين في الحكم إدغام كامل بلا غنة. ثمرات الري، أرقق الراء وألاحظ التجديد الذي أعطاني إياه دخول الإدغام. ثمرات رزقا قا، أفخم القاف ولدي تنوين وبعده أيضا قاف، فالحكم إخفاء مع غنة كاملة في كلمتين. رزقا قا، ألف ساكنة ما قبلها مفتوح فهو من الطبيعي حركتين. لو أيضا واو ساكنة ما قبلها مضموم فهو من الطبيعي حركتين. نوازن أزمنة المدود. ها، ألف صغيرة خنجرية ساكنة ما قبلها مفتوح فهو من الطبيعي حركتين. ذا لدي ما الطبيعي، لكن أنظر للحرف الذي بعده حرف مشدد، إذن تلاقى لفظا مد طبيعي وحرف مشدد، فيسقط حرف المد بسبب التقاء الساكنين، فأنتقل من فتحة الذال إلى تشديد اللام. هذا الذي، ولا أقول هذا الذي وهذا خطأ. هذا الذي، يا ساكنة ما قبلها مكسور فهو من الطبيعي حركتين. رزقنا، نفخم الراء مع إتمام الضم، نتم كسرة الزاي مع الترقيق، نقلقل القاف لأنها ساكنة من حروف قطبي جد. لدينا ألف ساكنة ما قبلها مفتوح فهو من الطبيعي حركتين. رزقنا من قا، نتم كسرة الميم. لدينا نون ساكنة وبعدها القاف في كلمتين فالحكم إخفاء حقيقي مع غنة كاملة مفخمة. من قبل، نفخم القاف، نرقق الباء، نقف على اللام بالسكون العارض. قبل، ولو وصلنا لكانت اللام مضمومة فنتم ضمتها. قبل وأوتوا، ننتبه كثيرا لهذه الكلمة. لدينا همزة محققة مضمومة فنتم ضمتها فنقول أو. لدينا أيضا تا مضمومة نتم ضمتها. تو، أوتوا، زمن حركة فقط. من الأخطاء الشائعة أن يقال أوتوا وهذا خطأ، أو يقال أتوا والهمزة مضمومة وليست مفتوحة. أوتوا. لدينا واو ساكنة ما قبلها مضموم فهو من الطبيعي حركتين. هذه الألف للتفرقة فهي لا تنطق. به، نتم كسرة الباء والهاء ولدينا بعدها صلة هاء الضمير تمد بمقدار حركتين. متى، وتم ضمة الميم. متشا، ألف صغيرة وما قبلها مفتوح فهو من الطبيعي حركتين. بها، نتم كسرة الباء، نقف على الهاء بمد العوض عن تنوين الفتح يمد بمقدار حركتين والحق بالمد الطبيعي. وقفا، أما وصلا فيتشكل لدي تنوين وبعده الواو فالحكم إدغام بغنة. متشابها ولهم، وتم ضمة الهاء. لدينا ميم ساكنة وبعدها الفاء في كلمتين فالحكم إظهار شفوي لا يحتاج إلى غنة. من الأخطاء الشائعة أن يقال لهم في وهذا خطأ، والصواب أظهر الميم لوحدها وأظهر الفاء لوحدها فأقول ولهم فيها. لدينا يا ساكنة ما قبلها مكسور فهو من الطبيعي حركتين. ألف ساكنة ما قبلها مفتوح وبعدها همز في الكلمة الثانية فالمد جائز منفصل يمد بالإشباع لورش بمقدار 6 حركات. فيها أصبر على الزاي لأنه ساكن. أزوا، لدينا ألف ساكنة ما قبلها مفتوح فهو من الطبيعي حركتين. جن، تنوين بعده الميم في كلمتين فالحكم إدغام بغنة. أزواج مطهرة، أفخم الطاء، أرقق الهاء، أفخم الراء لأنها مفتوحة. نقف على التاء المربوطة بالهاء الساكنة وقفا. أما وصلا فيتشكل لدي تنوين وبعده الواو فالحكم إدغام مع غنة. مطهرة وهم، نتم ضمة الهاء. لدينا ميم وبعدها الفاء فالحكم إظهار شفوي. وهم فيها، ألف ساكنة ما قبلها مفتوح فهو من طبيعي حركتين. خالدون، نفخم الخاء على درجات التفخيم فهي مفتوحة وبعدها ألف. نتم كسرة اللام، ضمة الدال، نقف على النون بالعارض للسكون 2 4 6 حركات. نقرأ الآية من البداية ونراعي أوجه البدل مع العارض وقفا. متابعينا الأعزاء، حرصا منا على تحصيلكم أكبر استفادة فلا بد من متابعة الدروس من البداية، ولتسهيل رجوعكم إليها ندخل اليوتيوب ونكتب اسم القناة في محركات البحث. نقوم بالضغط على الخيار الأول، ستظهر لكم القناة. نضغط على قوائم التشغيل بلاي ليست، ستظهر لنا قوائم التشغيل بهذا الشكل، من سلسلة تعلم الرواية بورش إلى سلسلة تعلم التجويد برواية حفص من جزء عامة أيضا من بداية سورة البقرة، وسلسلة تعلم دروس القاعدة النورانية، وسلسلة دروس التجويد كاملة من البداية إلى مكان وصولنا. بالضغط على أي سلسلة من هذه الدروس ستظهر لنا الدروس كاملة من بدايتها لمكان وصولنا.
بإمكانكم مشاهدة درس بمفرده، وبإمكانكم أيضا تشغيل جميع الدروس كاملة، وبمجرد نزول أي درس جديد ستحدث القائمة تلقائيا. ولتصلكم الدروس فور نزولها فعلوا الاشتراك في القناة واضغطوا على الجرس ليعطيكم تنبيها عند نزول أي درس. اعلموا حفظكم الله أننا نبذل قصارى جهدنا لنقدم لكم أكبر فائدة وبأسرع وقت، فما أصبنا به فبفضل الله وحده، وما أخطأنا به فمن أنفسنا، ونستغفر الله لنا ولكم. لم نبخل عليكم بما آتانا الله من علم، فلا تبخلوا علينا بتفعيل الاشتراك والإعجاب والتعليق، وبنشر القناة لكل من يحتاجها، تنتشر القناة وتظهر، ويعم خيرها ونفعها البلاد والعباد. وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار. وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار. وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار، كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون. نتم كسرة الهمزة، نشد النون بغنى أكمل ما تكون إن الله. ننتقل من فتحة النون إلى تغليظ اللام في اسم الجلالة جل في علاه. إن الله لا، من الطبيعي حركتين. يستحيي، نصبر على السين فيها رخاوة وهمس، أيضا نصبر على الحاء. ننتبه هنا أنه لدينا ياءين، ياء أصلية وياء زائدة، فنعطي الياء حقها. وانتبه كثيرا من عدم كسر الحاء، فلا أقول يستحيي وهذا خطأ. أصبر على الحروف الساكنة، فدائما زمن الحرف الساكن أطول من زمن الحرف المتحرك، فأقول يستحيي. أي نون ساكنة وبعدها الياء، فالحكم إدغام مع غنة. أصبر على الضاء فيه استطالة، أصبر على الضاد فيه استطالة وتفخيم. يضرب، نرقق الراء ونتم كسرتها. مثلا ما، تنوين بعده الميم، فالحكم إدغام بغنة وسبب لي التجديد. مثلا ما، ألف ساكنة ما قبلها مفتوح فهو من الطبيعي حركتين. بعوضة، واو ساكنة ما قبلها مضموم فهو من الطبيعي حركتين. نفخم الضاد، لدينا تنوين وبعده الفاء في كلمتين، فالحكم إخفاء مع غنة كاملة مرققة. بعوضة فما، ألف ساكنة ما قبلها مفتوح فهو من الطبيعي حركتين. فوقها، واو ساكنة ما قبلها مفتوح فهو حرف لين. أيضا ألف ساكنة ما قبلها مفتوح فهو من الطبيعي حركتين، لدينا هنا موضع وقف. فأما الذين، نشد الميم بغنى أكمل ما تكون، لدينا ألف ساكنة ما قبلها مفتوح فهو من الطبيعي، لكن تلاقى بعده لفظا اللام المشددة، إذن يسقط حرف المد بسبب التقاء الساكنين، فننتقل من فتحة الميم إلى تجديد اللام. فأما الذي، يا ساكنة ما قبلها مكسور فهو من الطبيعي حركتين. ألف ساكنة ما قبلها مفتوح وقبلها همز، كل همز ممدود فهو بدل لورش ويمد بثلاثة أوجه، 2 4 6 حركات. آمنوا، واو ساكنة ما قبلها مضموم فهو من الطبيعي حركتين. فيعلمون، نصبر على العين فهي من حروف لن عمر تحتاج إلى بينية. لدينا واو ساكنة ما قبلها مضموم فهو من الطبيعي حركتين. أنه نشد النون بغنى أكمل ما تكون، أنتقل من ضمة الهاء إلى إسكان اللام، همزة الوصل تسقط في درج الكلام. أنه الحق،
أشد القاف وأعطيها درجة التفخيم. مر أتم كسرة الميم. لدينا نون ساكنة وبعدها الراء في كلمتين فالحكم إدغام مع غنة سبب لي التجديد. ربهم أتم كسرة الباء والهاء ونقف على الميم بالبينية فهي من حروف لن عمر. وأما الذي نشد الميم غنة أكمل ما تكون. ننتقل من فتحة الميم إلى تجديد اللام البينية. حرف المد يسقط بسبب التقاء الساكنين وهمزة الوصل تسقط في درج الكلام. الذي يا ساكنة ما قبلها مكسور فهما الطبيعي حركتين. الذين كفروا نفخم الراء ونتم ضمتها. لدينا واو ساكنة ما قبلها مضموم فهو مد طبيعي حركتين. واو ساكنة ما قبلها مضموم مد طبيعي. لو أيضا مد طبيعي آخر. فيقولون ماذا ألف ساكنة ما قبلها مفتوح فهو مد طبيعي حركتين. ماذا حرف مد وبعده همز في كلمتين فالمد جائز منفصل يمد بمقدار 6 حركات بالإشباع وسمي جائزا لأنه يجوز قصره عند بعض القراء. ماذا أراد نفخم الراء بأعلى درجات التفخيم فهي مفتوحة وبعدها ألف. نرقق الدال ونخلصها من تفخيم الراء. أراد الله. انتقل من فتحة الدال إلى تغليظ اللام في اسم الجلالة جل في علاه. بهذا لدينا ألف صغيرة خنجرية ما قبلها مفتوح فهو مد طبيعي حركتين. أيضا هنا مد طبيعي آخر. مثلا نقف على اللام بمد عوض عن تنوين الفتح يمد بمقدار حركتين ويلحق بالمد الطبيعي. لدينا هنا موضع وقف. يضلون نتم ضمة الياء كسرة الضاد وضمة اللام. يضل وأخلص اللام من تفخيم الضاد. به وتم كسرة الباء والها. لدينا صلة صغرى بمقدار حركتين. كثيرا يا ساكنة ما قبلها مكسور فهما الطبيعي حركتين. لدينا هنا الراء المفتوحة لكن ما قبلها ياء ساكنة فورش يقوم بترقيق هذه الراء قولا واحدا وصلا عندي تنوين وبعده الواو. كثيرا فالحكم إدغام بغنة. ويهدي نصبر على الهاء فهي ساكنة نتم كسرة الدال وبعدها يا ساكنة فهو مد طبيعي حركتين. به لا ننسى الصلة الصغرى. كثيرا نقف على الراء بمد عوض عن تنوين الفتح حركتين مع ترقيق الراء. وما مد طبيعي حركتين. يضل به إلا ها ضمير مفرد مذكر غائب متحركة واقع بين متحركين وبعدها همز في كلمتين فالمد صلة كبرى تمد بالإشباع 6 حركات وتلحق بالمد المنفصل. إلا أنتقل من فتحة اللام إلى إسكان اللام القمرية في كلمة الفاسقين. حرف المد يسقط بسبب التقاء الساكنين وهمزة الوصل ساقطة في درج الكلام. الفاء مد طبيعي حركتين. سيقي لدينا حرف مد ونقف بعده بالسكون العارض فالمد عارض للسكون يمد بمقدار 2 4 6 حركات. إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم. فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم. وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين. الذين نشد اللام. لدينا يا ساكنة ما قبلها مكسور فهما الطبيعي حركتين. ينقو نون ساكنة وبعدها القاف فالحكم إخفاء مع غنة كاملة مفخمة.
ينقضون. واو ساكنة ما قبلها مضموم فهو من الطبيعي حركتين. عهد الله. ننتقل من فتحة الدال إلى تجديد اللام المغلظة في اسم الجلالة جل في علاه. من بعد نتم كسرة الميم، لدينا نون ساكنة وبعدها الباء في كلمتين فالحكم إقلاب مع غنة مرققة. بعد أصفر على العين فهي من حروف لين عمر، نتم كسرة الدال. ميثا يا ساكنة ما قبلها مكسور فهو من الطبيعي حركتين. أيضا لدينا ألف ساكنة ما قبلها مفتوح فهو من الطبيعي نوازن أزمنة المدود. قيه نتم كسرة القاف والها ولدينا صلة صغرى بمقدار حركتين. ويق نقلقل القاف فهي من حروف قطب جد مع تفخيمها. ويقطع نفخم الطاء فهو أقوى الحروف. ويقطعون واو ساكنة ما قبلها مضموم فهو من الطبيعي حركتين، نرقق الواو والنون. ما أمر ألف ساكنة وبعدها همز فهو مد جائز منفصل لمد بالإشباع. أمر نفخم الراء وننتقل من فتحتها إلى تجديد اللام المغلظة في اسم الجلالة جل في علاه. به لدينا صلة هاء الضمير وبعدها همز فهي صلة كبرى تمد بالإشباع 6 حركات. نون ساكنة بعدها الياء في الحكم إدغام بغنة. واو ساكنة ما قبلها مضموم فهو من الطبيعي حركتين. يوصل يغلظ ورش كل لام مفتوحة وقبلها حرف الصاد وصلا، أما وقفا فله الوجهان. الوجه الأول وهو التفخيم اعتدادا بالأصل بأن أصل اللام مفتوحة، أما الوجه الثاني فهو الترقيق وذلك اعتدادا بالعارض وهو الوقوف على السكون. ويفسدون نصبر على الفاء نتم ضمة الياء وكسرة السين وضمة الدال بعدها واو ساكنة فهو من الطبيعي حركتين. في لارو حرف المد يسقط بسبب التقاء الساكنين، ولورش هنا النقل يقوم بحذف الهمزة ونقل حركتها إلى الساكن الذي قبلها. نفخم الراء ونقف على الضاد بالاستطالة مع التفخيم. أولئك لدينا حرف مد وبعده همز في كلمة واحدة فالمد واجب متصل يمد بالإشباع لورش وسمي واجبا لأنه لا يجوز قصره. هم نتم ضمة الهاء والميم وننتقل منها إلى إسكان اللام القمرية. هم الخاء نفخم الخاء بأعلى درجات التفخيم فهي مفتوحة وبعدها ألف سين نتم كسرة السين. هم الخاسرون. راء مضمومة وقبلها كسر فورش يرقق هذه الراء. نقف على النون بالسكون العارض 2 4 6 حركات مد عارض للسكون. الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون. كيف يا ساكنة ما قبلها مفتوح فهو حرف لين. تكفرون نهمس الكاف فهي من حروف سكت فحثه شخص. نفخم الراء بعدها واو ساكنة فهو من الطبيعي حركتين. بالله نرقق اللام في اسم الجلالة لأنها سبقت بكسر. وكنتم نتم ضمة الكاف والتاء لدينا هنا صلة ميم الجمع بواو مدية مشبعة تمد بمقدار 6 حركات وتلحق بالمد الجائز المنفصل. أمواتا تنوين وبعده الفاء فالحكم إخفاء مع غنة مرققة. فأحياكم هذه الألف هي ذات ياء لورش فله فيها الوجهين الفتح والتقليل. نتم ضمة الكاف ونقف على الميم بالسكون العارض مع إطفائها زمن البينية. ثم نشد الميم بغنى أكمل ما تكون. يميتكم نتم ضمة الياء والتاء والكاف نصبر على الميم بعدها حرف الثاء فالحكم إظهار شفوي بدون غنة. ثم نشد الميم بغنى أكمل ما تكون. يحييكم لدينا هنا يائين ننتبه لهم كثيرا. يحييكم الياء الأولى مكسورة والثانية ساكنة. يحييكم نتم ضمة الكاف نصبر على الميم. ثم إليه لا يوجد هنا صلة صغرى لأن ما قبلها ساكن. ترجعون نفخم الراء نتم ضمة التاء. نقفل مخرج الجيم نقف على النون بالبينية
ولدينا مد عارض للسكون 2 4 6 حركات. كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون. هو الذي وتم ضمة الهاء، انتقل من فتحة الواو إلى تجديد اللام في كلمة الذي، يتم كسرة الذال وبعدها هي ساكنة فهو من الطبيعي حركتين. خلاق، نفخم الخاء، نخلص اللام من تفخيم الخاء، وأيضا نفخم القاف. انتبه كثيرا لهذه الكلمة، انتبه من عدم الاختلاس. خلاق، ولا أقول خلاق، ولا أضم شفتي أثناء التفخيم، فالحروف كلها مفتوحة. لكم، وتم ضمة الكاف، لدينا ميم ساكنة وبعدها ميم متحركة في الكلمة الثانية، فالحكم إدغام مثلين مع غنى أكمل ما تكون وسبب لي التجديد. لكم ما الطبيعي حركتين. في الأرض، حرف المد يسقط بسبب التقاء الساكنين، لدينا هنا نقل لورش مع حذف الهمز. في الأرض، نفخم الضاد بأقل درجات التفخيم. جميع، يا ساكنة ما قبلها مكسور فهو الطبيعي حركتين. عنثو، تنوين وبعده الساء، فالحكم إخفاء مع غنة كاملة مرققة. ثم استوى، نشد الميم بغنة أكمل ما تكون. همزة الوسط تسقط في درج الكلام، ولو ابتدأت بها أبتدأ بها مكسورة لأن ثالث حرف في الفعل مفتوح، فنقول استوى. هذه ذات ياء لورش له فيها الفتح والتقليل، والفتح مقدم أداء. لدينا حرف مد وبعده همز في كلمتين، فالمد جائز منفصل يمد بالإشباع لورش. إلى السا، حرف المد يسقط بسبب التقاء الساكنين. إلى السماء، حرف مد وبعده همز في كلمة واحدة، فالمد واجب متصل يمد بالإشباع لورش. فسواهن، أيضا هنا ذات ياء لورش له فيها الوجهين والفتح مقدم أداء. نشد النون بغنة أكمل ما تكون. السابعة، نقلقل الباء فهي من حروف قطب جد حال سكونها. سماوات، لدينا ما الطبيعي وأيضا عارض للسكون 2 4 6 حركات، ونهمس التاء وقفا لأنها تصبح ساكنة فهي من حروف سكت فحثه شخص. وهو، نتم ضمة الهاء. بكل، نتم كسرة الباء واللام وضمة الكاف. شيء عليم، لدينا هنا لين مهموز لورش له فيه الوجهان 4 و6 حركات. ووقفا على كلمة عليم لدينا عارض السكون، فنراعي عند الوقف أوجه اللين المهموز مع العارض للسكون، فيجب أن يكون العارض دائما أقوى من اللين المهموز أو يساويه. وقد شرحنا هذه الأمور في الدروس الماضية. هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن. هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن 7 سماوات وهو بكل شيء عليم. وهو بكل شيء عليم. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. لا تنسونا من دعواتكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.